الو. الو، اهلا وسهلا. السلام عليكم، عليكم ازيك يا استاذه السلام، مروه؟ اهلا وسهلا، اهلا بيكي. انا من اشد المتابعين يا لحضرتك. حبيبتي، ده شرف ليا. حابه تقولي اسمك؟ لا مش حابه. طيب، المكالمه مذاعه على الهوا، موافقه بالاذاعه؟ اه موافقه بالاذاعه. قولي لي، اتفضلي، مشكلتك ايه؟ هو انا بصراحه فكيت الكبت اللي عندي شويه لما اتكلمت مع الاعداد مع الاستاذه داليا بتاعت حضرتك. اتفضلي. فمعلش بقى، يعني ممكن اكون لما هكلمك هبقى مش مكبوته شويه زي الاول. طب قولي لي، انا بس تحت معلش امرك. حاولي تتحمليني اتفضلي. حاولي تتحمليني. هو احنا 5 اخوات. اه. 4 من اب وانا من اب. انا من الاب الاخير، اه، الزوج يعني كلكم التاني. من ام واحده وكل اب اه. مختلف؟ اه اه. انا من الزوج التاني. اه. احنا كبار. امم. كبار في السن مش صغيرين. امم. تمام. من قبل سنتين من دلوقتي والدتي تعبت. امم. تعبت تعب جامد. الاول والجيران رنوا عليا وقالوا لي تعالي ايه، شوفي والدتك تعبانه وكده. المهم سافرت لها، انا في مكان وهي في مكان تاني خالص. امم. السفر بيني وبينها حوالي 5 ساعات. 5 ساعات. سافرت لها وقعدت معاها وشفتها وكده. وبعد كده جبتها وجيت عندي، لان طبعا ما ينفعش اسيب والدتي لوحديها. طبعا. امم. جبتها وجيت عندي وقعدت عندي في البيت. اخويا اتصل عليا شتمني وهزقني وبهدلني في التليفون. ازاي تاخديها وتمشي؟ ليه بتاخديها؟ اقول له مامتك تعبانه ومفيش حد معاها، وانت بينك وبينها كام بيت؟ لا انت ولا مراتك لا بتروحوا تبصوا عليها ولا بتعمل لها لقمه ولا بتعمل لها حاجه، ازاي اسيبها يعني؟ يعني لا. هو جنبها، بينه وبينها بيوت قليله في نفس المكان؟ لا مش عايزه اقول لك في نفس الشارع. اه. هو في الشارع التاني اللي بعديها، بس بينه وبينها حوالي 10 او 15 بيت بالظبط. وسايبينها عايشه لوحدها، واكيد اه والدتك وعايشه. كبيره في السن. والدتي 75 سنه. اه، ما شاء الله. اه. كانت بتخدم نفسها وكل حاجه، وهي بتقعد امم. تحب تقعد مع نفسها. بس كبرت. امم. تعبت. والعيا تعبها. العيا تعبها، انا ما كنتش اعرف مامتي عندها ايه. امم. انا ما كنتش اعرف. امم. تعبت، خدتها وديتها للدكتور، جبتها عندي خدتها بقيت اوديها لدكاتره ومتابعه معاها. ان الدكتور يقول لي والله يا ستي والدتك ما فيها حاجه، ده والدتك اصبح مني، والدتك زي الفل. امم. يا دكتور ده شاكيه بقلبها، يقول لي والله قلبها ما في اي حاجه. امم. اشاعات وايكو ورسم قلب وكل حاجه وكل ما تتخيلي، وجميع الدكاتره اي دكتور كانت تقول ودينا عنده وتشاور عليه كنا نوديها. امم. طبعا جيت في مره تعبت. هو تعب بقى في الفتره دي. هو تعب. امم. اخويا اللي قاعد ساكن جنبيها ده تعب. تعب. اه. اخواتي الاربعه التانيين الثلاثه التانيين ما لهمش علاقه بيها خالص. ولا بيسالوا عليها ولا يودوها ولا اي حاجه؟ لا فيهم واحده متوفيه. اه. فيهم واحده متوفيه. والاتنين الاثنين التانيين؟ التانيين لا علاقه. اه. انا رن اقول لهم والدتكم تعبانه، ماما تعبانه. ارن اقول لهم اسالي على ماما، وانت رني ابعد على امك. واحده في المسافه بينك وبينها؟ اه. امم. اه. انا ابعد حد في المسافه بيني وبينها. امم. المهم مش عايزه اطول على حضرتك، بس هقول لك بمختصر كده. والدتي تعبت خالص. قعدت معاها اسبوع هناك، جبتها اوديها واجيبها اوديها واجيبها. هي متعوده على بيتها. امم. فلما تيجي هنا وتطول اكتر من شهر تقول لي لا روحيني انا تعبانه، بس روحيني اموت في بيتي. يا امي خليكي معانا، لا روحيني. امم. اروحها، ممكن اروحها وفي نفس اليوم اخر النهار ترن عليا وتقول لي تعالي خديني. امم. اضطر اركب وارجع تاني اجيبها. جت في مره من المرات هو تعب، رن عليا تعالي. مش تعالي، رحت جينا. جبتها ورحت له. تعالي يا امي ده تعبان ومش عارفه، تعالي نسال عليه ونشوفه. قالت لي ماشي يلا، ده ابني. امم. جبتها وجيت له وسالنا عليه وتمام، ورحنا له المستشفى وقعدنا معاه لما سحب عينه. كان بيسحب عينه احنا ما كناش نعرف فيه ايه اصلا، امم. ولا كان عنده ايه. المهم سحب عينه وبتاع وفي النهاية خدتها وروحت البيت على عندي. وبعد كده رجعت بيها على عنده عندي البيت وقعدت أنا وهي. هو لما طلع من المستشفى بقى رن علينا. انتوا مشيتي ليه؟ خدت أمك ومشيتي ليه؟ بقول له عشان أمي تعبانة وما ينفعش أسيبها لوحدها. لا أنت تجيب أمك دلوقتي، أنت أمك دلوقتي لازم تيجي. امم. يا عم ازاي ماما تعبانة؟ لا لازم تيجي. المهم قفلت معاه الكلام وخلاص، هزقني واداني كلمتين وخلاص وسكتنا. امم. عدى يومين 3، عدى اسبوع. رحت خدت والدتي وبعد كده هي قالت لي ايه انا عايزه اروح. قلت لها ماشي تعالي انا اوديكي. جبتها وروحنا. جم الجيران بعد ما جبتها وسبتها ومشيت، الجيران رنوا عليا بعدها بيومين 3. اخوك بيجي يضرب امك اخوكي بيضرب وبينغزها. امك؟
اللي هو يضربها يا استاذه اللي هو مروه، عمال اللي هو يشتمك عشانها. عمال. عيال يضرب امك. طب بيضربها ليه؟ قالوا لي احنا ما نعرفش، هو احنا دخلنا حوشنا من على امك كان بيضربها. ازاي هيضرب امي يا جدعان؟ اتصلت بنتي، بتضرب امي ليه؟ انت ميتين امك، ميتين اللي جابوك، يا بنت كذا يا بنت امم. كذا يا بنت كذا، ودور الشتيمه فيا وبهدلني. انا ما بتفرقش معايا شتمتي، اه. انا ما بتفرقش معايا. وبيضرب امك لقيت ليه؟ لقيت امي بتتصل بيا، يا بنتي تعالي خديني. ليه يا امي؟ قالت لي ده اخوك. انا ما قلتلهاش ان حد من الجيران حكى لي. اه. ده اخوك يا بنتي دخل بالعصايه المقشه وبقى ينغزني كده في قلبي ويقول لي تقومي دلوقتي تكتبي لي البيت. لا حول ولا قوة الا بالله، يعني هو كان بيعمل كل ده وبيلومك انك بتاخديه عشان طمعان في البيت. اه، تقوم اه. دلوقتي تكتب لي البيت. المهم فضل ايه، انا طبعا اتصلت بيه تاني بعدها بيومين ثلاثه، اتصلت بيه تاني بسأل عليه. امم. بيقول له ده امك اتصلت عليا تعبانه انا جاي اخدها. عليا باليمين لو جيتي خدتيها لولع فيها، هولع فيها وولع فيكي وولع في امك. وعليا باليمين اللي يقرب منها لولع فيها، ولا اخليها لما تموت جوا وتعفن زي الكلب. اعوذ بالله. اعوذ بنفس بالله. اللفظ. قلت اعوذ له طب انا بالله. هاجي وعايزه اشوف انت هتعمل ايه. انا هاجي اه. وعايزه اشوف انت هتعمل ايه. اه. جه بعدها، عدى اليوم. تاني يوم رنيت عليها بطمن عليها، انا بكلمها في اليوم مره واثنين وثلاثه. اه. رنيت عليها وما رحت بطمن عليها لهاش في نفس اليوم؟ لا ما روحتش في نفس اه. اليوم، انا رنيت بطمن عليها تاني يوم. هي امي عامله ايه؟ قالت لي انا تعبانه. صدقي ان الحيطه اللي انا قاعده عليها بتاع المكنه وقعت. قلت لها يا امي طب معلش مش هيجرى حاجه، عادي ما فيش مشكله. ايه يعني تقع لما اجي اجيب لك حد ايه يعملها لي. يجبسها لك تاني، اه، ده في يعملها لك البيت اللي تاني. هي عايشة فيه. البيت اللي هي عايشه فيه هو بيت امم. قديم شويه. اللي هو طمعان فيه. اللي هو طمعان فيه يا استاذ مروه. امم. المهم في الفتره دي احنا اكتشفنا ان هو عنده كانسر ومرحله اه. اخيره. وبيعمل كل ده وهو عنده كانسر؟ يعني وعنده ممكن كانسر. يموت في لحظة، وعايز البيت في ايه؟ المشكلة إنه مش في البيت، ولا المشكلة إنه هو عايزه في إيه. المشكلة في حاجات تاني كتيرة. والله ما عارفة أجمع لك. والله ما عارفة أجمع لك، خايفة أنسى حاجة، خايفة أسيب حاجة. طب قولي لي، هو واحد هيموت وعارف انه هيموت طمعان في البيت ليه؟ عشان يسيبه لعياله. اه. عشان هو كان متجوز وكان معاه 4 من مراته الأولانية امم. و2 من مراته التانية. مراته الأولانية دي منفصل عنها. امم. المهم والدتي تعبت يا أستاذة مروة. انا معاكي. أنا مش عارفة أكلمك والله. هي والدتك دلوقتي فين؟ والدتي في القبر وأنا عندها والله في التراب أهو. بكلمك من وأنا عندها وهي سامعاني وأنا بكلمك وبحكي لك. بصي لا يا حول أستاذة ولا مروة، قوة الا بالله. كان بيضرب والدتي وبيتخانق فيها عشان تكتب له البيت. اه. المهم انا اتصلت بوالدتي لما قالت لي ايه ده بيضربني يا بنتي، بيعمل لي كذا وكذا وكذا، ورايحه اسم الشرطه اشكي. قلت لها لا يا امي، اوعي يا امي ده ابنك برضه، اوعي يا امي تروحي تشكي في اسم وقفتيها الشرطه. انها تروح تشتكيه؟ ومريض وصاحب عيا ما ينفعش يا امي تروحي. رجعتها واتحايلت عليها، وفضلت اتحايل عليها لحد ما خليتها كتبت له اكتبي لي يا امي، احنا مش عايزين حاجه، اكتبي لي يا امي عشان ترحمي نفسك من العذاب اللي انت عايشه فيه. والاتنين التانيين دول مش موجودين في حياتكم اصلا؟ لا مش موجودين يا استاذة مروة، مش موجودين. الاتنين اه. التانيين دول هيظهروا في وقت معين، اه. هيجي لهم دورهم وهيظهروا. المهم فضلت اتحايل على والدتي لحد ما خليتها كتبت له نص البيت. اه، عشان تخلي تتقي شر وما يمدش ايده عليها. ايوه يا استاذة مروة، طب يعني تكتب له نص البيت ولا يفضل يعذب فيها ومنعني ان انا اروح اخدها. اه. اه. وبيقول لي لو جيتي انا هولع فيها. مم. يعني تكتب له نص البيت ولا وكتبت له حياتها نص هي. البيت؟ ورضي بنص كتبت له. البيت ولا طمعان في البيت كله؟ لا رضي. اه. كتبت له النص ورضي وخلاص. والحياة بقت حلوة معاه وبقى تمام، وهو كده ارتاح نفسيا واتظبط وبقت الدنيا تمام. مم. تعالي بقى والدتي تعبت اكتر. قلت له على انا ما اجي خد امك اكشف لها، اعمل لها حاجة، اعمل لها اشعة ولا حاجة وشوف الدنيا فيها ايه. مم. ماشي، خدها راح كشف لها عند دكتور.
برضو كل ده خلي بالك من فلوسها، احنا ما حدش اه بيحط لها حاجة. اه هي لما مؤاخذة لو كانت بتركب توك توك كانت بتحاسب عليه. بتدفع أجرته. اه، امم. ما حدش كان بيحط لها جنيه من جيبه، امم. ولا حد كان بيحط لها أي حاجة. خدها، اكشف لها، ادفع لها، اعمل لها الإشاعة وشوف في ايه. امم. خدها كشف لها، عمل لها إشاعة، وعرف عندها ايه بس ما قاليش. امم. في ايه؟ قال ما عندش اي حاجه، ده عندها حبه نقص حديد، ده ما فيش اي حاجه، ده هي كويسه وزي الفل. امك بتدلع، ده سن، انت عارفه امك عندها كام سنه، انت مش عارفه ايه. امم. كده دخل من الحوار ده. المهم اكتشفت بعد كده حاجات تانية. تعبت، جيت انا رحت لها وقعدت معاها، والبيت، معلش معلش معلش، في امم. حاجات بتفوت مني، معلش في حاجات اتفضلي. بتقع مني. قبل ما اروح لها رنت عليا قالت لي البيت بيقع. اللي هي قلت لها كتبته له. اه، قلت لها البيت بيقع ازاي يا امي؟ قالت لي اه، الحيطه اللي انا قاعده عليها وقعت، والحيطه اللي انا بسند عليها وقعت. قلت لها معلش يا امي زي بعض وخلاص، انا كده كده جايه لك، امم. انا كده كده جايه اخدك، انت كتبتي وخلاص وارتحتي وريحتي نفسك، انا جايه اخدك. اليوم بقى اللي انا مسافر لها فيه، اللي قبل ما اسافر لها بيوم، البيت فعلا وقع، امم. وقع خالص، وطلعوا الحاجه بقى واتبهدلت، وطلعوا لها الحاجه، امم. وراحوا ايه خدوها ودوها فين؟ ودوها عند الجيران. ان الجيران يتحايلوا عليها تعالي نوديك عند ابنك، تقول لهم ابدا ما اروحش عند ابني، انتوا ما تعرفوش حاجه، انا ما اروحش عند ابني. فضلوا يتحايلوا عليها. المهم رنوا عليا الجيران، قلت لهم انا راكبه وجايه في الطريق. امم. رحت لقيت امي مرميه في الشارع، وحاجتها متبهدله في الشارع، وقاعده في الشارع ومش عايزه تدخل البيت عند ابنها ولا عايزه تروح، وقدام الناس يشتمها ويبهدلها، اقول لها انت وانت وانت، انا قلت لك تعالي، انت مره عايزه الفضايح انت وانت. قلت له انت بتتخانقي فيها ليه؟ انت ما تتخانقيش فيها، هي تقعد في المكان اللي يعجبها، هي تقعد في المكان اللي يعجبها، انت عايزه ترتاحي في ان انا اخدك عندي، بس هلم الحاجه نوديها عند ابنك وهريحك ونقعد يومين ثلاثه تهدي وانا قاعده معاكي، انا مش همشي، انا مش ماشيه. خدتها يا استاذه مروه، قعدتها عنده وفرشت لها حاجتها، وقعدتها عنده في الدور الارضي تحت وقعدنا. لو كانت ندهت عليا انت بتندهي عليها ليه؟ انت عايزه منها ايه؟ تقول له بنده عليها، انت مالك، انا عايزه بنتي، يمكن تدخلني حمام، يمكن تقلعني تغير. يقول لا ما تنتهيش عليها، لا سيبيها. اقول له لا يا عم انت مالك، انت بتندى عليك ولا بتندى عليا انا؟ بتندى عليا انا. وبيعمل كده ليه؟ يعني ايه الغل ده؟ ما تعرفيش يا استاذه مروه ايه سببه اصلا؟ والله ما تعرفي سببه ايه، ولا تعرفي الدنيا فيها ايه. انا مش عارفه والله، انا تعبت، انا تعبت. انت عرفت ان انت عيان، وعرفت ان عندك كانسر، وعرفت انك مرحله متاخره، سيب امك في حالها. مش كفايه المرض اللي هي شايلاه وانت ما قلتش عليه الحق، ولا رضيت تقول لنا اصلا هي عندها ايه، ولا رضيت تعرفني هي فيها ايه يعني هي عشان ما كانت فيها مرض وهو ما رضاش الحقهاش. يقول لكم؟ ايوه كان عندها تلاتة وكانت محتاجه تشتغل جهاز اكسجين وهو ما قالناش. وهو عارف واستخسر فيها جهاز الاكسجين؟ ايوه، وكانت تجيبه من جيبها، والله ما حد كان هيحط لها جنيه يا استاذه مروه، والله ما حد كان هيحط لها يعني جنيه. هو كان عايزها تموت قبله؟ الله اعلم بنيته بقى، الله اعلم بنيته، الله اعلم. هو كان ومراته بيقول لها انا ومراته عايزك كانت شايفاه تكتبي وهي لي. هو بيضربها وكانت سايباه عادي؟ اه هي مالها، هي مالها، تروح تراضيها بكلمتين وبتمشي. اه. هي مالها، هي مالها. هي كانت تقول لها يا عمتي معلش حقك عليا ومش عارفه ايه، انت عارفه هو عصبي زي بعضه غصب عنه من العيا اللي فيه، عصبي اتعصب، ده انت المفروض في يوم من العيا دول تبوس على ايديها ورجليها وتطلب رضاها، عشان لما تقابل وجه كريم يبقى انت كده الدنيا راضيه عنك، وماتت مش امك بعد قد ايه تعذبها. بقى؟ ماتت امي بعد اسبوع من ما وصلت انا عندها بالظبط. اه. انا وصلت عندها السبت، السبت التاني ماتت، بس للاسف ما ماتتش وانا موجوده. كنت مشيتي؟ انا مشيت الجمعه بالليل الفجر، اه. وصلت بيتي الفجر، وهي اللي مشتني والله يا استاذه مروه، ما كنت. قلت لها انا همشي، قالت لي اه امشي امشي امشي، ولما احتاجك هرن عليكي. امم. يا امي طب اقعد معاكي؟ قلت لا خلاص، انت ظبطت الدنيا، جوزك يخلص امتحاناته اه. وتعالي. قلت لها خلاص على اخر جوزك الاسبوع عنده بالظبط. امتحانات ازاي يعني؟ اه مدرس، مدرس، كان اه. عنده لجنه. اه. قلت لها على اخر الاسبوع هيخلص وانا هجيلك. اه. قالت لي مشيتي من هتيجي هنا؟ امتى؟ تاني يوم ماتت؟
هتيجي امتى؟ قلت لها هاجي الخميس. مش تاني يوم يا استاذه مروه، ده في نفس اليوم. في نفس انا اليوم. مشيت الجمعه بالليل، ركبت 11 بالليل، وصلت الساعه 4 الفجر. صليت اه. الفجر ونمت ساعتين، رنت عليا الساعه 7 ونص كده 8. اه. قالت لي انا تعبانه. مالك يا امي؟ مش قادره اخد نفسي وتعبانه، الحقيني. قلت لها حاضر يا امي هلبس واجيلك. رنت عليا بعدها ب5 دقايق، قالت لي هاتي ابنك معاكي، انا اه. عايزاه يجي يشيلني. انا ما فهمتش الكلمه. اه. قلت له قوم، ستك اتصلت بتقول هاتي معاكي عشان يجي ورحتوا يشيلني. وجريتوا. ابني فين؟ قبل اه. ما نخرج من البيت واحنا نازلين من على السلم، رنوا عليا الجيران بيقولوا لي احنا دخلنا لقينا مامتك مكفيه على الترابيزه. وهما ما كانش في البيت؟ محدش كان ما كان معاها؟ لا هو ولا مراته ولا اي حد، وسايبين معاه طفلين صغيرين. لا حول ولا قوة الا سايب معاه بالله. بنات وطفلين صغيرين، ولا هو ولا مراته. لا حول ولا مراته قوة كانت في الا بالله. شغلها وهو كان بره. رنيت عليها انت فين؟ انت امي ماتت وانتوا مش في البيت، حرام عليكم امي ماتت. رنيت عليه هو كمان، امك ماتت، ارتحت، امك ماتت. انت اللي في مصر تعرفي ان امنا ماتت، واحنا يلي في البلد ما ما نعرفش. يعرفش. قلت لهم ما اعرفش والله، والله انا ما اعرف حاجه. المهم مشيت، وصلت، وقعدنا. بعد يومين ب3 واحنا في الموتى بعد ما والدتي اتدفنت اه. بالليل، بيقول لي انت بتعيطي ليه؟ نايمه بعيط وانا نايمه على المخده، اه. وابني وولاد اخواتي قاعدين حواليا بيسكتوني. انت بتعيطي ليه؟ قلت له بعيط على امي اللي معي، اللي ماليش غيرها في الدنيا. بعيط على امي اللي كانت هي قايمه بدور الام ودور الاب. بعيط على امي اللي ما شفتش منها حاجه وحشه. وبعدين يقول لي امك كده كده كانت ميته. واعترف لك انه كان عارف انها محتاجة جهاز اكسجين؟ امك كده كده كانت ميته. امك كانت محتاجه تتحط، يتجاب لها جهاز تمشي بيه حتى في البيت، حتى الحمام ما تدخلش من غيره. وكان جهاز ايه يا عارف عم؟ وسكت. جهاز ايه اللي امي كانت محتاجاه؟ يقول لي جهاز اكسجين تنفس صناعي، يبقى معاها في البيت دايما جهاز زي الكمبروسر كده، بيبقى اه. موجود معاها في البيت، وطول الخرطوم بتاعه بتاع حوالي 50 60 متر، على اساس تلف في البيت براحتها تمشي اه. اه. بيه، وما تخرجش غير بيه. وما قلتليش ان امي عندها تليف في الرئه، ما قلتليش. ما قلتليش ان امي محتاجه تتحط على جهاز، وسبتها لما ماتت. حرام عليك، ليه؟ انت كنت هتجيبه لها من جيبك ولا حد كان هيحط لها جنيه؟ امي لحد ما ماتت ما حد صرف عليها جنيه. حرام عليك، ليه يا اخي ليه؟ لا حول ولا بقيت قوة الا بقلبي وانا بالله. بصلي يا استاذه مروه والله اقول له يا رب، يا رب انا مش طالبه غير حاجه واحده، الالم اللي امي شافته هو الناس يشوفه. تشوفه. الالم اللي امي شافته والناس اللي كانت سبب فيه تشوفه. ما بقتش اقول عليه بعينه، ما بقتش يعني قلبي مش مطمئن ان انا ادعي عليه هو بنفسه اه. كشخص. قول يا رب الالم اللي امي شافته يشوف الناس تشرب منه وتشوفه اللي كانت سبب في ان احنا ما نعالجهاش. يعني كان عنده سرطان في الرئة وقدر يهان عليه ما يجيبش لأمه جهاز الأكسجين اللي هيجيبه لها من فلوسها؟ ايوه والله، ايوه، ايوه والله. يوم ال40 بقى بتاعت امي مات هو. مات هو أخوكي ده اللي مات؟ اه اه هو اللي مات يوم ال40 بتاع ياه. امي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك يا رب، سبحانك يا رب. سبحان من يرث الارض ومن عليها. سبحان الله. هو لو كان يعرف ان لو كانت الدنيا تدوم لكان دام رسول الله حي باك، ولو كان عليه أفضل حاطط الصلاة الحته دي في والسلام. دماغه، لو كان حاطط الحته دي يا استاذه مروه كانش عمل ده كله. يا ليه الطمع وانت ربنا ابتلاك بمرض؟ دي أكبر رسالة، دي كون أكبر رسالة ربنا قالها لك عشان جه بقى تتقي دور ربنا. قبل ما يموت، جه دور اخواتي اللي ظهروا بقى، ظهروا. اه، فينهم بقى دول؟ ما ظهروا بقى عشان ظهروا الميراث. عشان الورث. ظهروا. اه. اه. ظهروا، لا قلت لهم يا قبل ما يا حد. على الوحاشة. اللي كان معاه الفلوس بتاع امي قال لهم كلمتين اتنين، هي موصيه ان الشخصه دي هي اللي تاخد الفلوس. عليكي. اه اه. قالت هي سايبه الحاجه دي عندي امانه ليها، هي ليه؟ كانت قادره تشيلها معاها هي مع بنتها، اه. مش معايا انا. وبنتها كأن امها ما سابتش حاجه، اه. لكن هي شايلها عندي انا امانه، والفلوس دي هي موصيه ليها هي وابنها. اه، انت بس وابنك. بس اختكم مش راضيه، قالت لا،
عشان والدتي ما تتحاسبش عليهم. يعني انت كمان قسمتي الفلوس دي؟ قسمتها يا استاذه مروه عشان اراضي والدتي في تربتها واريحها، عشان الذنب اللي انا حاسه بيه. لا حول ولا قوة الا بالله. لا حول ولا قوة الا بالله. بس شرطت عليهم قبل الفلوس ما تتقسم لازم اعمل لها صدقه جاريه. واخوكي اللي توفى ده مات بقى بنفس امك، نفس السرطان؟ بصي بقى، نسبه الاكسجين كانت 30% في الدم. قلت مسافه مراحل المستشفى، قلت بقيت 15%. بعد كده قالوا هو ميت كلينيكيا. سبحان الله. يعني بصي نفس يعني هو مات التليف، نفس الموتة ونفس تقريبا الخنقة، نفس لان هو التليف، نفس حرمها ضيق من ان يجي لها التنفس. جهاز الاكسجين عشان تتنفس، وهو كمان مات بنفس الموتة. صح، هو ده كلام، هو ده تفسيري. العدل يا قولي رب. لي بقى، العدل يا هو رب. العدل من عند مين؟ من عند العدل يا الله رب. سبحانه وتعالى. انت الحق يا هو رب. ربنا خلص الحقوق، وهو بيجيب لكل واحد حقه طب حتى انت لو ليه حاسة ميت. بالذنب؟ انت ليه حاسه بالذنب عشان دعيت عليه. انت حاسة وحاسه بالذنب من بالذنب ناحيته ولا من ومن ناحية ناحيه امك؟ والدتي، الاثنين. طب امك انا حاسه فاهمة، بالذنب انا فاهمة ليه انت حاسة بالذنب من عشان ناحية سبتها امك. ومشيت اليوم اللي ماتت فيه. وعشان سبتيها ومشيتي، وعشان ممكن تكوني حاسه ان يا ريتي كنت خدتيها وعشت عندك وحاجات كتير. وليه ما وهو بلغتيش الشرطه فيه؟ انت برضو ليه منعتي انها تبلغ عنه ما بعد ما ينفعش، كان ما بيمد ايده ينفعش، عليها؟ ما ينفعش يا دكتوره، ولا ما طيب انا ينفعش ان فاهمه، هي انت حاسه بالذنب من امك ان ليه، هي تشكي لكن ازاي لو انت ما حاسه ينفعش بالذنب ان انا على اخوكي؟ اسيبها تحبس اخويا وهو اصلا كان طيب حاسه مريض. بالذنب على اساس ايه من على ناحيته؟ اساس ان انا دعيت عليه. دعيتي عليه؟ ده وخصوصا لما عرفت ده ان هو لسه مات بنفس المرض. ده لسه ده لا ده ربنا عذابه اكبر. حرم امي ده تعبها، ربنا عذابه عذبها، اكبر. كان بيضربها. ده بس ربنا انا عذابه حاسه اكبر. بالذنب ان انا دعيت عليه، مش حاسه بذنب غير ده مش هو بكده بس اللي والله. هيتحاسب، ده هيتحاسب ومراته هتتحاسب واخواتك الاتنين اللي كانوا مكبرين دماغهم هيتحاسبوا. ده كل حد شارك في الظلم هيتحاسب. يا استاذه ربنا مش مروه، هيعاقب الظالم لوحده. لما كانت ترن على حد من اخواتي تقول له تعالى لي اخوك بيضربني ولا بيعمل لي حاجه ولا كده، يقول لها ان شاء الله حاضر لما اخلص شغل ابقى اجي لك. لا حول ولا قوة الا بالله. ليه؟ ايه الجحود ده؟ ما هو شافوا داين تدان منها ايه والديان وحش لا عشان يموت. يجحدوا قوي كده؟ ما اعرفش يا استاذه مروه، ما اعرفش. يعني اكيد ما امك اعرفش كانت ست والله، حنينه بدليل حنيتك عليها. ما اعرفش. لا حول ولا قوة الا بالله. ربنا رحمها وارتاحت، والله ارتاحت. لا حول ولا قوة الا بالله. وخرجتيها الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. ربنا يرحمها يا رب. والله لو قلت لك انا جايه من السفر اصلا مخصوص عشان ازورها واقعد معاها. وامبارح فضلت قاعده عندها في الترب من صلاه الظهر لحد اذان المغرب، وخدوني ولاد اخواتي، خدوني روحوني بالعافيه. والنهارده انا في الترب برضه. يا حبيبتي يعني تعيشي امي وتفتكري يا رب. هي بقى لها امي قد ايه متوفيه؟ امي بقالها سنه، يوم 29 واحد الشهر هتلبس. ده اكتر شهر كئيب في حياتي في الدنيا كلها. ربنا يرحمها يا حبيبتي يا رب. ربنا امي يرحمها، وانت الولد الصالح اللي يدعو امي لها هو باذن ما الله. كانش يقول امك ثم امك ثم امك ثم امك ثم ابوك. لا حول ولا قوه الا بالله. ازاي اخواتك كانوا بجحود ده؟ يعني انا مش قادره استوعب. بس ربنا منتقم جبار، وكل واحد هيتجازى على اللي عمله، واي حد شارك في الظلم ربنا هيجازيه بظلمه، وهيجازيه ان طاوع يا الظالم رب، على ظلمه وما فوقوش لنفسه وما يا رب. قالوش اتقي الله. واحده زي مراته دي كانت ممكن تقوله اتقي الله، ده الدنيا مش مضمونه، ده انت ممكن في والله لحظه قلنا تترمي. كتير. الحمد لله، الحمد لله. ربنا يجعل مراتها في ميزان يا رب حسناتها. يا رب يا رب. ربنا يغفر لها، يا رب يا يرطب حبيبتي. من تحتيها، يا رب يا رب يجعل يا قبرها رب روضة من رياض يا رب الجنة، يا ولا رب. تجعله حفرة من حفر النار يا امين يا الله. رب، امين يا رب. يا رب يجعل دعايا ليك يا أمي من حقك ومن يا نصيبك. رب يا حبيبتي يا رب. يا أمي يا رب يبرد قال. أنا طالبة حاجة واحدة بس من اتفضل. كل أي حد يسمع، يدعي لي أنا إن أنا قلبي يبرد ربنا على أمي. يبرد قلبك يا حبيبتي يا رب، ويجمعك بيها في الجنة ونعيمها والله بإذن والله الله. والله بإذن الله. سنة عدت، ما في يوم عدى عليا لما بكيت عليك يا أمي. يا حبيبتي يا حبيبتي. والله سنة لدرجة إن جوزي وولادي بيقولوا أنت مش هترتاحي. الرسول بيقول اغلق باب الحزن بقفل من الرضا. طبعا. أنت سايبة باب الحزن مفتوح ليه؟
حرام عليكي، كفايه عياط، انت كده هتفضلي تعيطي لما تموتي يا حد حبيبتي فينا. يا حبيبتي معلش، قدر الله مش هفعل وإنا لله وإنا إليه راجعون، وكلنا هنموت ايوه. وكل واحد ليه ايوه. دور. احنا انت ميت بس بيودع انت صعبان ميت. عليكي اللي شافته، وصعبان عليكي بس. الغباء اللي شافته من اخواتك، اه. ومش اخوكي اه. بس اللي كان بيمد اه. ايده، اه. واللي اخواتك رافعين ايديهم التانيين خالص. اللي كبروا رافعين دماغهم. ايديهم معانا يا استاذه مروه، حسبي رافعين الله ايديهم. ونعم الوكيل، صدقيني مفيش حاجة هتروح، ولا اللي انت كانوا رافعين عملتيه ايديهم معانا هيروح، خالص. ولا اللي هم عملوه هيروح. لا. لا، ابدا داين تدان ابدا. وكما. كما تدين الداين تدان تدان. والديان لا يموت. صح. ايوه. ربنا يرحمها يا رب، افتكريها بالخير وادعي لها دايما دايما. انا بس وكويس عايزه قوي انك كل عملتي الناس صدقة تدعي جارية لي. ليها، ربنا يبارك اكيد. لك يا رب. من مالها، ما حدش حط لها حاجه يا استاذه مروه. الحمد محدش حط لها لله. حاجه من مالها ومن خيرها، واخدوا من خيرها واخدوا فلوس من مالها. لا حول ولا قوة الا يعني بالله. وكله خد من خيرها. وايه نفعه في الاخر؟ اهو مات، خد ايه؟ وهو في الاخر ما كتب خد الحته ايه؟ اللي خدها من امي باسم ولاده والاربع الاثنين، بنات اللي هو وحرم الاربع خلفهم، بنات. ما حرمهم كانش بيسأل فيهم، خالص، ولا اداهم وحرمهم يا حاجة من استاذه مروه. الورث كمان. حرمهم خالص. وتقولي لي حرمهم. حاسه بالذنب من ناحيته؟ ده حرمهم. هيتعاقب على ايه ولا ايه ولا ايه؟ اصل في قوانين ربنا حطها، يا وده حبيبتي، اخترق كل حسابه مع القوانين. ربنا ده هيتعاقب يخصه على هو. هيتعاقب على حرمان ولاده من الورث، ولا ان هو يتمهم وهو عايش وما ربهمش، ولا ضربه الام وعقوقه ليها؟ هيتعاقب على ايه ولا ايه؟ ولا انه خبى عليكم مرضها وحرمها من ان هي تعيش مرتاحه؟ الاعمار بس بيد الله، وهي ليها يوم وهتموت فيه، هي دي لكن اكتر حاجه حرمها انها هي دي تعيش اكتر حاجه مرتاحه. وجعتني. حرمها هي دي انها اكتر تعيش حاجه مرتاحه. وجعتني. لا حول ولا قوه اكتر الا حاجه بالله. وجعتني ان هو يا خبى رب. عليا هي عندها ايه. يا رب. يا ان رب. كان في ايدينا، لو حتى كانت اسبوع، ولو كانت في نفس الميعاد، هو ده ميعاد لا حول موتها. ولا قوة بس بس حاجه واحده كانت. ترتاح، كانت تعيش ايوه. مرتاحة. بس كنا عملنا لا اللي حول ولا علينا. قوة إلا كنا بالله. ما حدش لا هيأخر ساعه عن ساعته، ولا هيقدم ساعه عن ساعته. بس كنا عملنا اللي علينا. ربنا ما يحوجك لحد ابدا يا رب، يا رب. ويجعل يا ولادك رب. بارين بيكي زي ما كنت بره بامك. اللهم وادعي لها امين قد يا ما رب. تقدري، وحاولي زي ما يا رب يا حبيبنا استاذه الرسول مروه، صلى انا الله عليه بدعي لك وسلم والله عليه الصلاه سنكري باب والسلام. الحزن بالرضا. يعني سنكريه بمسمار الرضا بجد، وارضي ايوه. والحمد لله، وان شاء انا الله امك في راضيه الجنه والله، ونعيمها. راضيه. انا وادعي راضيه. لها قد ما تقدري، انا وتصدقي راضيه. عليها قد ما تقدري. اكيد وربنا يا اكيد رب، بنعمل كده، وربنا الحمد يا رب لله. يعني الحاجه باذن دي الله، حاجه بينا وبين ربنا، بإذن الله ما حدش ربنا يتدخل يحسن فيها. ختامها إن شاء الله، امين يا وفسيح رب. امين جناته يا رب. بإذن الله. امين يا رب. بإذن امين يا الله. رب. بشكرك شكرا جزيلا، وقلبي وجعني، قلبي وجعني، وأكتر حاجة بتوجعني الجحود. لما بلاقي عيال جحدة على أمهاتهم أو أبهاتهم. انتوا إيه؟ انتوا إيه؟ انتوا معمولين من إيه؟ يعني معجونين بمية إيه؟ والله انا ما عارفه ازاي حد يهون عليه امه وابوه، وازاي تبقى عارف ان امك مريضه ومحتاجه جهاز اكسجين وتستخسر تجيبه عشان طمعان في الورث. وشوفوا العدل، شوفوا ربنا العدل والحق، مات بنفس الموتة. مات هو كمان بتليف وسرطان في الرئه، فمات هو كمان وهو على اجهزه الاكسجين، والاجهزه ما نفعتوش. الاجهزه ما نفعتوش عشان ربنا مش راضي عنه. لسه في الاخره حسابه عسير قوي. طبعا ربنا وحده الاعلم والاعلى، لكن ربنا حط لنا قوانين. ربنا قال لنا قوانين ومنهج نمشي عليه، وما ينفعش ان احنا نخترق القوانين دي ولا نعيش بمزاجنا، لان لينا دستور. حسبي الله ونعم الوكيل في كل ظالم. البني ادم الغبي اللي فاهم ان هو هيعيش في الدنيا مخلد، انت غبي ومش هتاخد اي حاجه معاك. البني ادم اللي بيظلم والناس اللي بتعاون الظالم على ظلمه، انتوا اغبياء قوي، هتاخدوا ايه معاكم عشان بتعملوا كده؟ ايه الدنيا مهما هتغلط قصيره، هتاخدوا ايه عشان تظلموا وتقهروا وتبقوا شايفين الظالم بيظلم وواقفين بتتفرجوا على ايه؟ بدل ما تقولوا له لا، بدل ما تقولوا له حرام اتقي الله. ما انتوا لو كنتوا كلكم واقفين مع اختكم دي، ما كانش قدر يظلمها وما كانش قادر يظلم امه. لكن غبائكم، البني ادم اللي فاهم انه هيخلد فيها وعمال يتجبر، ده انت غبي قلب وعقل، مش قلب بس. ده انت ربنا عامل على عينيه غشاوة، فاغشيناهم فهم لا يبصرون. مش شايف قدامك، مش شايف الحق. نسيت ربنا فنساك نفسك، وخلى شيطانك يتمكن منك، فتظلم وتقهر وتوجع، وفاهم انك شاطر وذكي. ربنا يخرجنا من الدنيا دي على خير، وما يحوج أهالينا لينا يا رب العالمين. خلوني أطلع فاصل وارجع تاني.